السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محاضرة اليوم حنحكي عن السلكتيف جرايندينج، عن الاكسترا اورال كوركشنز، حنحكي عن الكوركشنز سواء في حالات البالانس اوكلوجن او اللينجوالايزد اوكلوجن، في البروتروسيف موفمنت، في الليترال موفمنتس، وفي طبيعة الحال السنتريك ريليشن. خلونا نبدأ. في البداية أود الإشارة لوسائل التواصل الاجتماعي. يسعدني تواصلكم، يسعدني استفساراتكم واقتراحاتكم ومتابعتكم. أريد قبل البدء أن أذكركم باللايك بالاشتراك والمشاركة والتعليق والمساهمة في انتشار القناة ومحاضراتها. طبعا قبل ما نحكي عن الإجراءات على مستوى الريباوند، نحن المفروض أنه الدينشرز نعمل نوع من التسجيل العلاقة المركزية الأولي على الفم. ناخذ الدينشرز، نطلب من المريض يعض في العلاقة المركزية بطريقة، بنحط طبعا شمع من النوع الباسيف تايب، وبنطلب من المريض، طبعا في كثير من المواد ممكن استعمالها لكن بنفضل الباسيف تايب واكس لانه سهل الاستخدام، زمن عمله مناسب. بنقول له للمريض عض، وهون ننتبه انه العض بالعلاقه المركزيه لازم يكون بطريقه انه يا دوب الاسنان تتماس مع بعضها لتحقق لي بس التمفصل. يعتبر غير مقبول، يعني لو نحن عملنا تسجيل علاقه مركزيه ادى لشفافيه الاسنان، يعني بحيث نحن نشوف الاسنان من الشمع، بهي الحاله يعتبر التسجيل غير مقبول. ليه؟ لانه هذا ممكن يعمل لي شيفت للدينشرز على الميوكوزا. نحن اساسا عم نعمل الاكسترا اورال كوركشنز للتخلص من هي السلبيه، لانه نحن عندنا فيرتيكال دايمنشن على الارتكليوتر في المعمل، وبالتالي بناخذ هالعلاقه وبنروح لخطوه التمفصل. بنقوم طبعا مثل ما شايفين بوضع شمع في مناطق التثبيت، ريليف، لحتى نمنع انه يحصل احتجاز للجبس. بنصب الكاست الابر ومن مفصله حسب العضة اللي عملناها مثل ما شايفين، وبعد هيك من مفصل نعمل تمفصل للمثال السفلي او لللور دينشر على الابر وفق العضة الشمعية اللي عملناها مثل ما حكيت. ومثل ما شايفين عملية التسجيل اللي حكيت عنها بتعطيني يا دوب انطباعات الأسنان على بعضها من دون ما يكون في أي شفوفية للأسنان، من دون ما يكون في اختراق للشمع. هون شمع الألوواكس كان استخدم ليعطيني بروبر اوكلوجر فيرتيكال دايمنشن از بوسيبل. طبعا بالنسبه للسلكتيف جرايندينج نحن نعرف انه الحركات بالنسبه للدينشرز او الاسنان بتكون بالمستويات، سواء الجانب العامل اللي بيكون فيه تماس بالانياب والاسنان الخلفيه، او الجانب الموازن اللي بيكون فيه تماس على مستوى الاسنان الخلفيه، او الحركه التقدميه يلي بيكون فيها الاسنان الاماميه حد لحد بنفس وقت تماس الحدبات الدهليزيه مع بعضها والحدوات الحنكيه واللسانيه مع بعضها. طبعا نحن بدنا نعمل السلكتيف جرايندينج بكل الاوضاع، سواء بالسنتريك ريليشن، سواء بالوركينج سايد، سواء بالبالانس سايد، وبالبروتروسيف موفمنتس. خلونا في البدايه نحكي شو هي طبيعه التصحيحات اللي ممكن نجريها بالسنتريك ريليشن. اول مشكله ممكن تواجهنا على مستوى السلكتيف جرايندينج تحتاج تصحيح، يعني اخطاء اطباقيه، هي انه تكون الاسنان جدا طويله. اي اسنان طويله بتؤدي لي لانه يحدث ايرلي كونتاكت، وهذا الايرلي كونتاكت راح يخلي انه الاسنان تصير خارج الاوكلوجن. الحل هون حسب مبادئ الاطباق هو بتعميق الوهده الفوسا وليس بسحل الحدبه. بنقوم بتعميق الوهده وبالتالي نصل الاوكلوجن الصحيح. الخطأ الثاني اللي ممكن نواجهه او يحتاج تصحيح في السنتريك ريليشن انه الاسنان العلويه والسفليه تتماس بشكل حد لحد. نحن بنعرف انه الاطباق هو حدبه لميزاب، حدبه لوهده، فلما بتبدو كانها حد لحد، هون نحن بنسحل المنحدرات لتحريك الحدبات العلويه دهليزيا وتحريك الاسنان السفليه لسانيا. نحن عم نقوم بهذا الامر، بنجعل الوهده المركزيه اعرض ومنضيق الحدبات اللسانيه العلويه. نحن مجرد سحلنا الحدبات اللسانيه العلويه فبيحصل انزلاق، وايضا الحدبات الدهليزيه السفليه. بهذا الشكل نحن نقدر نحقق او نرجع نعيد تصحيح الاطباق حدبه لفوسا. طبعا بدنا ننتبه انه دائما نحن عم نسحل المنحدرات، ما نسحل راس الحدبه ولا حتى نقصرها، حسب المبدا الثاني اللي حكينا من مبادئ السلكتيف جرايندينج.
المشكلة الثالثة أو الخطأ الثالث اللي ممكن نشوفه هو إنه يكون في عندي توضع دهليزي بأكل بالحدبات العلوية أو الحدبة العلوية بالنسبة للسفلية. يعني فينا نقول وكأنه نحن بيكون عندنا excessive overlap زائد بنصلحه بأنه نحن نوسع الوحدة المركزية. بمجرد نحن نوسع الوحدة المركزية بتتحرك الحدبات الدهليزية السفلية بهذا التوسيع. أيضا هون نحن نمتنع عن تقصير رأس الحدبة لحتى نحافظ على البعد العمودي. توسيع الوحدة المركزية بيؤدي لأنه تحرك الحدبات الدهليزية العلوية والسفلية الاتجاه الباكلي، وبالتالي نصحح الخطأ من دون ما مثل ما قلت نعمل أي شورتنينج على مستوى الكاسب تيب. وهذا هو المبدأ الثالث. بالنسبة للكوركشنز اللي ممكن نعملها على مستوى الايرورز على الوركينج سايد، بدنا نميز بين مستويين. ممكن يكون في عندي تصحيحات بالمستوى الفرونتال وتصحيحات بالمستوى الساجيتال. فبالنسبة للأخطاء اللي ممكن نحن نشوفها بالجانب العامل بشكل عام، والحقيقة إنه الأوكلوزال ايرورز والكوركشنز على الوركينج سايد، معظم الأوكلوزال كريبانسز بتكون موجودة على الوركينج سايد. معظم الأخطاء في الجانب العامل بيتم تصحيحها بتخفيض reducing premature contacts على الحدبات الدهليزية للأسنان العلوية واللسانية للأسنان السفلية. هذا المبدأ اللي بيسموه مبدأ بول أو BULL، يعني buccal upper lower lingual. ممكن نحن نشوف إنه الماكسيلاري والمانديبولار posterior too long، فمثل ما قلنا مبدأ الbuccal upper lower lingual بنعمل سحل. هون بنعمله على مستوى ذروة الحدبة، ما في مشكلة، لأنه نحن يعني البعد العمودي الإطباقي محفوظ من خلال إطباق حدبة لوحدة على مستوى حدبات الدعم اللي نحن ما رح نلمسها. الخطأ الثاني هو إنه مو كلا الحدبات يحتاج تقصير، حنشوف إنه فقط تماس على مستوى الحدبات الدهليزية، وهون نحن بنعمل تقصير على مستوى المنحدرات الدهليزية للفك العلوي لحتى نسمح للبكال لور إنه ينزلق للوحدة. والخطأ الثالث اللي ممكن نشوفه ويحتاج تصحيح هو إنه يكون الطول أو التماس على مستوى اللينجوال كاسب. هون نحن بنسحل من اللور وليس من الأبر، لأنه الأبر هي حدبة الدعم. أيضا بنسحل من الانكلاين، وهذا بيؤدي لانزلاق الحدبة للفوسا. أما بالكوركشن اللي بنعملها على مستوى الساجيتال بلين، فحنشوف إما إنه الماكسيلاري باكال أو اللينجوال أو كلاهما موضوعين placed mesial to their maximal intercuspation position. نحن الآن عم نطلع ساجيتال، فعم نحكي mesial distal، ما عاد بنحكي باكال لينجوال. بهي الحالة نحن في حال إنه وجدنا هي المشكلة، فبيكون تقصير من الانكلاين على مستوى الأبر واللور، أو بالحدبة اللي بتكون فيها في حال كان موجود المشكلة بأحد هي الحدبات. أيضا لا نسحل من الذروات من ذروة الحدبات الدعم. هون بدنا ننتبه للأبر لينجوال أو بالاتال واللور باكال. فبهي الحالة نحن بيتم التصحيح بأنه نسحل المنحدرات الأنسية الميزيال للأبر باكال، أو الديستال لللور، أو إنه باكال أبر اللور لينجوال. لا عم نحكي على مستوى اللور باكال كاسب. أو أنه ما يكون في عندي تماسات على الجانب العامل بسبب تماسات شديدة على الجانب الموازن. هون تسحل ممرات على الحدبة الدهليزية السفلية اللور باكال لتقليل الميلان الجزء الحدبي الذي يمنع تماس الأسنان بالجانب العامل. فهون نحن مثل ما قلنا بنعمل جرايندينج على مستوى الديستال انكلاينز اوف ماكسيلاري كاسب والميزيال انكلاينز للمانديبولار كاسب. الخطأ الثالث اللي ممكن أيضا يكون موجود إنه ما يكون أصلا عندي اوكلوجال كونتاكت على الوركينج سايد، فهون بيكون السبب excessive contact على الجانب الغير العامل non working side، وبيتم التصحيح بأنه ممرات هي بيتم سحلها على المانديبولار باكال كاسب لتقلل لي من الانحدارية اللي موجودة على الجزء الحدبي اللي عم يمنع أن الأسنان تتماس على الجانب العامل. ننتقل الآن للحديث عن الأخطاء أو تصحيح الأخطاء أو الكوركشنز اللي بتتم على البالانس سايد، الجانب اللي بيتم تحرك الفك بعيدا عن الجهة اللي عم نتحرك عنها. وهون بالنسبة للجانب الموازي occlusal errors والcorrections لا تنجح معها قاعدة البول. نحن بنعمل نوع من الانزلاق على مستوى الارتكليتور، يعني اتجاه الجهة العاملة مرة ثانية بعد ما عملنا التصحيحات، وبننظر للجانب الموازي.
الاوكلوزال ايرورز اللي بنشوفها اما انه يكون عندي بريماتيور بالانسنج سايد كونتاكت وبيتم تصحيحها من خلال جرايندنج على مستوى اللينجوال انكلاينز اوف لور باكال كاسب، او انه يكون ما عندي بالانس سايد كونتاكت، فهون الوركينج سايد كونتاكت لازم نعمل ريديوست وتصحيحات لحين الحصول على تماسات بالجانب الموازن. بنضل بنعمل هذا التقييم على مستوى الوركينج والبالانس سايد كونتاكت لحتى يكون في عندي التماسات تصير تقريبا متساوية على مستوى الجانب العامل والموازن. وبنعيد هذا الأمر عدة مرات، يعني بعد ما نقوم فيه للجهة اليسرى بنرجع بنعيده على الجهة اليمنى. بالنسبة للتماسات على الجانب الموازن نحن بدنا نشوف أحد أمرين. بعد ما عملنا تصحيحات بالجانب العامل من على المطبق بنحرك باتجاه الجهة على سبيل المثال اليمنى، وبنشوف إنه الجانب العامل الأمور تمام، الحركة سموث. بنشوف الجانب الموازن، هون حنشوف أحد خطأين: إما إنه في عندي تماسات مبكرة على مستوى الجانب الموازن، فبهي الحالة نحن لابد إنه نقوم بسحل أو نعمل جرايندينج على مستوى اللينجوال انكلاينز اوف لور باكال كاسب، أو إنه نحن ما يكون في عندي تماسات أساساً على الجانب الموازن. هذا يوحي بأنه نحن لا يزال نحتاج تصحيحات على مستوى الجانب العامل. بنقوم بالتصحيحات اللي بالشكل اللي ذكرناه قبل قليل، وحتى نصل على تماس متساوي أو إيكوال بين الجانب الموازن والجانب العامل. وهيك نحن نكون صلحنا هاي الجهة. ننتقل الآن للجهة الأخرى، بنعمل نفس التصحيحات اللي حكينا باتجاه اليسار مثلا إذا كنا نحن بدأنا باليمين. أما التصحيحات اللي تجرى على مستوى الحركة التقدمية فهي إما أنه نحن نقوم بعمل reducing على مستوى distal inclines of maxillary buccal cusp والميزيو buccal inclines of mandibular lingual cusp مثل ما أننا شايفين. إما من الداخل اللينجوال كاسب بناخذ من الديستو لينجوال انكلاينز، يعني الباكال كاسب هاي بناخذ نحن من الديستو لينجوال، أو إنه نحن ناخذ الميزيو باكال انكلاينز اوف مانديبولار لينجوال. بهذا الشكل نحن بنحصل على تماسات إطباقية متساوية. طبعا هذا كله نحن في سبيل نحن نحصل على بالانس اوكلوجن. طبعا ايضا بالنسبه للحركه التقدميه نحن ممكن نحتاج نسحل على مستوى الاسنان الاماميه، وعاده we grind the labial surface of lower teeth والlingual portion of upper anterior teeth. هذا التصحيح اذا احتجنا نعمله بدنا نجريه بحذر، لانه ممكن ياثر على الانسايزل جايدنس، وممكن حتى يغير لي شكل بحيث ياثر حتى تجميليا، والحقيقه يخسرني المكتسبات الجماليه اللي عملتها. أيضاً بدي أحكي إنه الإكوبريشن إن بروتروسيف موفمنت قد يتطلب عمل selective reduction على مستوى النون فانكشنال كاسب للبوستيرور تيث. أعني بذلك الديستال انكلاينز للأبر باكال كاسب والميزيال انكلاينز لللينجوال كاسب أوف لور تيث. بنضل بنعمل جرايندينج على مستوى هاي المناطق بعد ما عملنا التصحيحات السابقة لحتى نحصل على free smooth balance protrusive movement، وهذا بيكون المطلوب. والآن بعد ما كملنا هاي الخطوات بالسليكتيف جرايندينج لازم نلاحظ إنه نحن عملية التحريك على الارتكوليتور بتتم بسهولة من الوركينج للبالانسينج للبروتروسيف سايد أمام خلف، وهذا يعني إنه نحن حصلنا على perfect balance occlusion، وهو الحقيقة المراد. وبالسلكتيف جرايندينج مع الاناتوميك تيث بالبالانس اوكلوجن لما نقوم بالتعديل على المطبق تكون المكونات اللقميه مقابل الصادمات. بنغلق المطبق حتى تتماس الاسنان الخلفيه. حنلاحظ انه الاماميه لا تتماس هنا. بنفحص الحدبات اللسانيه الخلفيه العلويه والدهليزيه الخلفيه السفليه، وبنسجل هي المناطق بورق العظم، وتكون هون نحن نحصل بدرجات مختلفه على تعليم ورق العظم، وقد تشمل اكثر من حدبه او سن، ما يوجب ان نكون حذرين بسبب هذا الاختلاف. لجعل بدء السحل نعدل الميلان اللقمي الأمامي الجانبي حسب. في حال نحن كنا رغبنا نقوم باللينجوالايزد اوكلوجن، وعملت محاضرة عن اللينجوالايزد أو محاضرتين عملت محاضرة عن اللينجوالايزد اوكلوجن رح تظهر على الشاشة. في حال رغبنا إنه نعمل سيلكتيف جرايندينج بهذا الاوكلوجن حيكون حنلاحظ إنه تقريبا الخطوات متماثلة مع مثل ما عملنا مع الفولي بالانس اوكلوجن، مع استثناء هو إنه فقط اللينجوال كاسب اوف ماكسيلاري تيث والانتاغونيست المقابل لها، السطوح المقابلة لها هي اللي نقوم بالتعديل على مستواها، لأنه أساسا يقوم مبدأ هذا الأوكلوجن على الإطباق على الحدبات اللسانية. بالنسبة للسلكتيف جرايندينج على مستوى النون اناتوميك تيث
أيضا هذا نوع من أنواع الإطباق حكيت عنه، الإطباق وحيد السطح. مع هذا النوع من الأوكلوجن بدنا يكون في عنا حذر زائد أو متزايد للحفاظ على السطوح الإطباقية على مستوى القوس السفلية، لأنه نحن هون ما عنا حدبات بالمعنى الحرفي للكلمة، فبدنا نكون حذرين على مستوى الفيرتيكال دايمنشن ما نضيعه. عادة الأوكلوجال سيرفيس اوف ماكسيلاري بوستيريور تيث هي اللي بيتم التعديل عليها لحتى نحصل على تماسات متناغمة من الجانب الأيمن والأيسر في حركات الليترال كورسيف موفمنت. بهذا الشكل تنتهي محاضرة اليوم. أتمنى أن المحاضرة كانت مفيدة. هناك الكثير الحقيقة من المعلومات تحتاج المحاضرة ممكن لسماعها مرتين، لكن الحقيقة أنه رح تعمل فارق، خصوصا في موضوع التعديل الإطباقي في تصحيح الأخطاء الإطباقية مع الكومبليت دينشرز اللي للأسف في معظم الأحيان بيتم بشكل عشوائي ودون مراعاة هذه القواعد اللي ذكرتها. نتابع في المحاضرة القادمة إن شاء الله الحديث عن التوصيات اللي ممكن نعطيها للمريض لإكمال نجاحنا في صناعة الأجهزة الكاملة والحصول على أفضل النتائج. مجددا أذكركم بالدعم من خلال اللايك والمشاركة والتعليقات والاشتراك. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.